رفدت الهاتف باش ندعي لنفسي والإخواني بعد ما سلمت على النبي صلى الله عليه وسلم وخرجت. سلمت على رسول الله ثم خرجت. رفدت الهاتف كالعادة نشارك إخواني لحظات طيبة وندعي لهم، فاغتنمت الفرصة لأدعو لإخواني الضعفاء المقهورين المظلومين. مستشفيات دمرت، مساجد فجرت، أطفال صغار قتلت ذبحت. يعني ألا يستدعي منا هذا كله إلى الدعاء؟ يعني ما نقدروش ندعو وندعو في أشرف المناطق وأشرف الأماكن حتى يؤمن الناس على دعائنا؟ أهذا أمر، أهذا إجرام؟ أهذا الأمر عظيم؟ طيب، أنا لم أكن أعرف بأن هذا الأمر ممنوع في بلاد الحرمين، لم أكن أعرف، وأقسم لكم بالله أنني فعلته بطيبة خاطر وبكل عفوية، ما إن أكملت الدعاء إلى أن التف حول العساكر. فبدأ بدأوا الاتصالات وكذا، ومنها نحوا مني الهاتف. فقلت لهم غير الخير، وش كاين؟ غير الخير، ما الذي جرى؟ فقال لك الفيديو اللي درته الآن. وش درت؟ قلت اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم عليك بأبناء القردة والخنازير، اللهم اجعلهم ينامون فلا يصبحون عن بكرة أبيهم. والله هذا هو الدعاء، لم أزد فيه ولم أنقص، ولم أتكلم لا على النظام ولا على أنا خاطيني هاد الصوالح، وأنتم تعرفونني جيدا، أنا خاطيني السياسة وخاطيني كامل الأمور. طيب، صدقوني بالله، من 5 مساء وأنا محتجز من مركز إلى مركز، وصلت حتى الأمن العام وزارة الداخلية عندهم. فقلت لهم قلت لهم بالله عليكم، أنا الآن ضيف من ضيوف الرحمن، أنا ضيف عندكم من الجزائر، وأنا من أهل القرآن، كان يكفيكم أن تقولوا لي هذا الأمر ممنوع وأنا مباشرة نحذف الفيديو. وكما كان الحال لما في أول الوهلة لما تكلم معي العسكري قال لي ممنوع، حذفت مباشرة الفيديو، حذفته مباشرة. صدقوني واحد ما هضر معايا، وأنا صاحب سكر وضغط، ما قلتلكمش كيفاش كنت نحس روحي يعني. وكان معايا ابن عمي كان مريض أيضا، أقسم لكم بالله 6 ساعات وأنا محتجز من أجل دعاء في الحرم المدني. لمن؟ لأهل فلسطين. وأنا أعرف بأن في وقت مضى كان أئمة يرتقون منبر الحرمين سواء المدينة أو مكة، فيدعون لإخواننا الفلسطينيين ويدعون لغزة ويدعون لفلسطين عامة. فلم أكن أعلم بأن هذا جرم أرتكبه أنا. أقسم لكم بالله قد ما كان شرف لي أنني أحتجز من أجل الدعاء لإخواني الفلسطينيين وإخواني الشهداء في غزة، قد ما كان الأمر صادم بالنسبة لي، لأنني علاش ضيف من ضيوف الرحمن. ثم أعامل إحدى المعاملات، ما نقول لكمش، لن أتكلم، أقسم لكم بالله إلى أن سمعت كلمة متهم، إلى أن سمعت كلمة واحد الضابط قال عندي متهم دار فيديو بالدعاء لإخواني في فلسطين. والتهمة ما هي؟ التعاطف مع الإخوة الفلسطينيين والدعاء لهم. داروا لي محضر وبصموني. مهم، والله لن أعارض، بالعكس هذا شرف لي وهذا درس بالنسبة لي.
درس، لأنني لم أكن أعرف ولم أكن أعلم بأن هذا الأمر ممنوع